آلة الزمن للمستقبل. إزاي نتكلم عن حاجة لسه هتحصل بكرة؟ السر في القاعدة الجاية. عشان نسافر للمستقبل بنحتاج كلمتين سحريتين: will، ودي معناها سوف، دي اللي بنقول بيها أيوة للحاجة اللي هتحصل، وكلمة won't اللي هي اختصار will not ومعناها لن، بنقول بيها لأ للمستقبل. بس خدوا بالكم من السر الخطير ده: الاتنين دول شرطهم الوحيد إن الفعل يجي بعدهم في المصدر أو الانفينيتيف، يعني فعل صافي من غير أي إضافات نهائي. تعالوا نحل البازل ده مع بعض عشان نتأكد. رقم 1، I will play، أنا سوف ألعب. جبنا will وحطينا play في المصدر. رقم 2، I won't go، أنا لن أذهب. won't وبعدها go فعل صافي برضو. رقم 3، will you help me؟ هل هتساعدني؟ لما نبدأ ب will بيبقى سؤال، والفعل help فضل زي ما هو. رقم 4، لو شفتوا كلمة tomorrow يعني غداً، دي علامة سحرية تخلينا نختار will فوراً لأنها بتدل على المستقبل. ورقم 5، لو لقينا in the future يعني في المستقبل، برضو will وإحنا مغمضين ومعاهم الفعل الأصلي من غير ولا حرف زيادة.